10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. بكرة تكبر لولو وتروح للمدرسة ويقولوا لولو كبرك وين مرها كويسة. بكرة تكبر لولو تروح للمدرسة ويقولوا لولو حلوة وين مرها كويسة. حبيبتي لولو كل سنة وانتي بألف خير، يا رب تنعاد عليك بالخير وبالسلامة وتحققين كل أمنياتك. رحوم حياتي، كل عام وانتي بألف خير ويا رب الصحة والسعادة والنجاح وكل شيء ببالك تحقيق كل الأماني. حبيبتي أني أحبك هواية، انتي مو بس أخت بالنسبة لي، انتي صديقتي طول العمر رح تبقين، اموت عليك. احنا كنا وياك سواء بيتك اصدقائك والفانز، الله يخلي لك اياهم يا رب، والله يخليك لنا واشوفك احسن فنانه بالدنيا. هابي بيرثدي. هابي بيرثدي لحوم، اتمنى لك صحه وعافيه حبيبتي. كل سنة وانتي بخير وان شاء الله تتحقق كل امانيك. احبك رحوم. هاي رحوم حبيبي، قررنا يور فريندز قرروا انه بيوم عيد ميلادك كل يور فريندز يحكوا كلمه بهالنهار، يقولوا لك هابي بيرثدي. ما بعرف اذا حيطلع معي الحكي بهالفيديو. انت بتعرف قد ايه احنا بنحبك وقد ايه انت بتعني لنا، بس بتمنى لك هالسنه تكون سنه خير وسنه احسن من السنه اللي مرقت بهديك السنه، لإلك ولاهلك ولصحتك ولشغلك. انت حدا كثير منيح، حدا كثير بيستاهل الله يبعث له كل خير. انت حدا كثير طيب، حدا كثير كريم، حدا كثير حبوب وطيب. رفقتك كانت بتعقد كثير، انبسطت تعرفت عليك لاست يير وضلينا اصحاب، وان شاء الله يا رب دائما بنضل اصحاب. لو تغربنا وتفرقنا نضل اصحاب مع بعض ونضل نشوف بعض ونضل نسال عن بعض لو شو ما صار. يمكن الايام بتجي وما ما بعرف ما ترجع تجمعنا مثل هلا، بس ان شاء الله دائما بنضل اصحاب عشان انت حدا كثير طيب، حدا لازم نضل رفقه مع بعض. صح بنتخانق او بنتزاعل وكل هالقصص بتصير، بس بالنهايه في صداقه وفي طيبه وفي اخلاص بين بعض. بي يور بيرثدي، بدي لك هابي بيرثدي. ان شاء الله هالسنه بتكون خير، ان شاء الله صداقتنا بتدوم اكثر. عم بعيد الحكي نفسه بعرف عشان سجلنا فيديو قبل بس دودو ما كبست ريكورد. فيك تخلي لي مجال كفي؟ بس ما بدي خليص غير بعد شيء. هابي بيرثدي رحومي، اي لاف يو سو ماتش، بحبك كثير وبتمنى لك كل خير وكسس فور يو. هابي بيرثدي. انا بحبك كثير اكيد انت بتعرفي، وشو ما بيصير بيناتنا شو ما بيصير هيدي لانه من المحبة، يعني دليل انه بنتخانق ودائما في زعل بيناتنا، مش دائما قصدي الزعل، بس بيكون في سوء تفاهم وهيك وبنرجع نحكي مع بعض ولا كانه صار شيء. هي دليل انه قد ايه بنحب بعض، قد ايه صداقتنا قويه، وان شاء الله بتدوم يا رب هيدي الصداقه كل سنه حتى لو كنا بعاد. يعني ما بتعرفي كل واحد ممكن يكون ببلد، وبتمنى لك كل خير وكل يعني ايامك تكون كلها حلوه مع اللي بتحبيهم، مع اللي انت بتختاريهم وهن بيختاروك اكيد، تكوني مبسوطه معهم واهلك يضلوا حدك كل حياتك ومعجبينك يزيدوا اكثر واكثر. نحن اكيد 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 رح نضل حدك وبنحبك كثير. ان شاء الله السنه الجاي بنعيد معك، بس انا وسام بنكون. ان شاء الله بتشوفي لسام وتكوني معنا هون كمان، ضلك بالدوحه وكل نجاحاتك تزيد عقبال 100. بحبك كثير. Happy birthday.
الوالدي رحوم العمر كله يا رب. بتمنى لك حياة سعيدة وتضلك لقدام دايما، والله يوفقك بكل شي بتعمليه. انت انسان كتير كتير بتعقدي، وانا كتير بحبك وقلبك ما في مثله، ودايما بتمنى لك انه ان شاء الله الله يبعد عنك كل شي عاطل وتضلك مبسوطة بحياتك ومرتاحة. وانت انسانة يعني صديقة ما في مثلها وما في مثل طيبة قلبها، والله يوفقك دايما وان شاء الله ما تشوفي شر. Happy birthday to you، سنة حلوة يا رحوم، سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا رحوم. كل سنة وانت طيبة رحمة، عقبال 100 سنة ان شاء الله ونشوفوك نجمة كبيرة في ساحة الغناء. ايمن العطر، باي باي. بالعادة الرقم 8 هو رقمي المفضل. سألوني من كم يوم شو بيعني لك رقم 19، فقلت لهم ما كثير بتذكر، بس 19 جانيوري عندي حدا خلقان بهذا النهار وحدا كثير بعز علي اسمها رحمة، رحمة رياض. بدي اقول لك هابي بيرثدي، واكثر من هيك انه انا ان شاء الله بتكوني بلبنان بوقتها لنحتفل سوا مثل العاده بالعيد، وانا كثير اشتقت لك لو انت بالدوحه ولو بنتشارع كل يوم، اذا مش كل يوم يوم ايه يوم لا، بس انا بدي اتمنى لك بهالسنه كل نجاح، وان شاء الله يكون رقم 19 رقم البوم نحققه سوا 19، وبتمنى لك كل نجاح يا رب وكل توفيق، والا قل لهم بزياده هابي بيرثدي. مساء الخير الصديقة الفنانة أكيد رحمة رياض، اليوم عيد ميلادها، حبيت ندي لك سربرايز في حياتي ونقول لك كل سنة وانت طيبة وينعاد عليك إن شاء الله بالصحة والسلامة. حبيت نشارك أكيد، واللي أصرت مشكورة غفران إني نشارك مع أصدقائك المحبين معاك اليوم فرحة العيد. صدقيني يا رحوم أنت تستاهلي كل الخير، وصدقيني من حب الله سبحانه وتعالى حبب خلقك. مرحبا فنانتنا العزيزة رحمة، وكل عام وأنتم بخير بلا سعي إن شاء الله عليك وعلى الجميع وعلى جمهورك أيضا. طبعا بشكل مختصر، أنت فنانة محبوبة جدا ومثابرة وأعمالك حلوة وتعجب بصراحة في جمهور العراق وعلى وجه الخصوص في البصرة. نتمنى بالتأكيد المزيد من العطاء والتألق، ونتمنى أيضا عودة مرة أخرى أو زيارة أخرى إلى العراق وتكونين في البصرة ما بين إخوانك وجمهورك. فأبدأ أختصر الكلام وأقول كل عام وأنت بألف خير ونجاح دائم إن شاء الله. تحياتي إليك وإلى كل جمهورك. رياض البزوني، إذاعة المربد بالبصرة. كل عام والفنانة العزيزة المتألقة صديقتي الرائعة رحمة رياض أحمد بألف خير. أحب أبارك لها بهذا المقطع الفيديو بمناسبة عيد ميلادها، وأحب أقول لها كل عام وأنت بألف خير، وإن شاء الله يا ربي يكون عام 2013 عام سعادة وخير ونجاح وسطوع دائم مليء بالحفلات والنجاحات المتلاحقة. أحيي الفانز اللي يعني يغمرها بحب كبير، أتمنى لهم الموفقية بعملهم، وإن شاء الله يا ربي نكون على تواصل مع بعض ونحاول نقدم أي شيء يفرح ريحانة العراق رحمة. أحب أقول لهم كل عام وأنتم بخير ورحمة بخير، وإن شاء الله تكون هذه سنة خير علينا. الإعلامي حيدر. Happy birthday to عيدها، قولها happy birthday. I wish you all the best. إن شاء الله سنة خير وصحة وسلامة عليها وعلى العائلة الكريمة. تحياتي أحمد خفاجي. Day to رحوم.
هابي بيرثدي رحمة حبيبة قلبي، كل عام وانتي بصحة وسلامة يا رب، كل عام واحنا اخوات وصحبات، وكمان هابي نيو يير، يعني عيد ميلادك وسنة جديدة ان شاء الله بيكون هالسنة كتير احلى عليكي من اللي قبلها، وتبلشي هالعمر الجديد بتفاؤل ونجاح وتقدم وكل شيء بتحلمي فيه ان شاء الله يا رب بيصير. ودائما انا بدعي لك هالدعوه وبقول لك الله يعطيكي على ادنيتك، لانه انت من اطيب الناس اللي شفتهم بحياتي، لو انه هيكي مش كثير بنشوف بعض بس كثير بنحكي ودائما على تواصل وصرنا نفهم على بعض كثير منيح، فالله يوفقك ويهنيك يا رب ويسعدك، و I love you so much و happy birthday كمان مرة، الله يوفقك ويخليك لأهلك وحبايبك يا رب. لا يام بظلميك. كل سنة وانتي بخير وبسعادة يا رب، وكل سنة وانتي أحلى رحومة بحياتي، العمر كله إليك يا حبيبة قلبي، والله يوفقك يا رب. بنتي وصديقتي وأختي الصغيرة لولو، صعب جدا طبعا أصيغ أمنيات ليك في عبارات محدودة، أنت بتعلمي مدى محبتي الكبيرة ليك وطموحاتي وأحلامي الكبيرة، بتمناها إنها تتحقق ليك، وأنا على يقين إن السنة دي ستكون سنة خير عليك وسنفرح، يعني كلنا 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 يعني هنفرح إن شاء الله بنجاحك وبداية تحقيقك لأحلامك إن شاء الله، وأكيد بدعم كل محبينك، ودايما الله سبحانه وتعالى بكافي أصحاب القلوب النقية بالخير، وإن شاء الله ربنا سيرزقك يعني على قدر قلبك الطيب ومحبتك وتقديرك للجميع. وانتي طبعا رغم يعني الناس اللي ما بيعرفوا عنك يمكن انك انتي رغم علاقاتك الواسعة في مجالك وعلاقاتك مع ذوي الاختصاص وصداقتك ليهم ومحبتهم هم ليكي، انك انتي في يوم من الايام ما استغليتي علاقتك بيهم عشان تتقدمي في شغلك، ودايما كنت بتفصلي بين علاقاتك الشخصية معهم وبين المصلحة، وده طبعا اكيد يعني نقدر نقوله انه يعني انت بيفرق بينك وبين غيرك، خلي ايمانك بربنا كبير وانه الخير ان شاء الله قادم، طبعا ده بدعم ومحبه كل اهلك ومحبينك وخاصه الجروب الداعم ليكي وفريق عمل المجله، طبعا انا بعرف انه محبتك كبيره ليهم جدا وتقديرك لمجهودهم الجبار اللي بيقوموا به ولدعمك، وكل الشكر ليهم. دعواتي لك في كل صلاه ما بتنقطع، ربنا يحفظك ويحميك ويبعد عنك كل سوء ويفتح طريقك يا رب ويوسع رزقك ويحبب فيك خلقه اكثر واكثر. الأكيد بختم بقول لك أنك بتعرفي أنا بحبك كثير، وكل الشكر لي فريق المجلة والجروب الداعم. ناهد نوري حبيبتي لولو، كل سنة وانت بألف خير. Happy birthday رحومي، I love you so much. عبال مية بحبك كتير. Happy birthday رحوم. بقول لك كل سنة وانتي طيبة وكل سنة وانتي أحلى رحومة بحياتي. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.